بقاش بزاف. الحل ان شاء الله قريب، الحل ان شاء الله قريب، غير ما تعياوش، ما تعياوش، وان شاء الله ما يكون غير الخير. تحية نضالية لكل الطلبة، لكل الطلبة بدون استثناء، ومرحبا للناس ديال السنة الاولى، ترحبوا عاوتاني بهم، تنقولوا لهم مرحبا بكم، مرحبا بكم داخل معهد تكوين الاطر في الميدان الصحي، مرحب بكم جميعا. ومناشده لهم ايضا لانهم حتى هما يشاركونا همومنا اللي غطات علينا في هذا العام، لا حول ولا قوة الا بالله. حرمونا من حقنا، باغي يديونا حقنا. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ان شاء الله على الساعة 1:30 ان شاء الله يكون معنا واحد تغطيه اعلامية باش يكون في العلم ديالكم. وكاين هاد العشية واحد البرنامج ان شاء الله نحاولوا نعملوا ممثل ديال الطلبة اللي غادي يمشي ان شاء الله يشارك فيه ويوصل صوتنا للناس اللي راهم عارفين ومع ذلك تيتعاماو. لهذا غادي نحاولوا نختاروا ان شاء الله الى كتاب هاد اللجنة هادي تكون 3 ديال الطلبة ولا 4 كاع، علاش لا، غيكون فيها واحد خريج، غيكون واحد فيها خريج ان شاء الله الى كتاب الخريجين ديال 2011 2012، وغيكون منها طالب سنة ثالثة، طالب سنة ثالثة، وجوج طلبه ديال السنة الثانية. السنة الاولى مازال ناجين. لهذا ان شاء الله نطلبوا الطلبة ديال السنة الثالثة.